تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الله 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 يا شاكيا هم الحياة وضيقها، أبشر فربك قد أبان المنهجا. يا شاكيا هم الحياة وضيقها، أبشر فربك قد أبان المنهجا. من يتق الرحمن جل جلاله يجعل له من كل ضيق مخرجا، يجعل له من كل ضيق مخرجا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.